أيها المسلمون، 17 يوما هي ما يفصل بيننا وبين شهر رمضان المبارك، بلغنا الله إياه ونحن على خير حال. هذا وقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم يصوم شهر شعبان هذا كله إلا قليلا، كما ثبت بصحيح مسلم. ولما سأله أسامة رضي الله عنه عن سبب ذلك قال: ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان. الحديث رواه أحمد والنسائي. قال ابن رجب رحمه الله: وفيه دليل على استحباب عمارة أوقات غفلة الناس بالطاعة، وأن ذلك محبوب لله عز وجل. ثم ذكر من فوائد ذلك أنه يكون أخفى، وإخفاء النوافل أفضل، لا سيما الصيام، فإنه سر بين العبد وبين ربه، وهكذا كان السلف يستحبون. ومنها أنه أشق على النفوس لقلة المعين الذي تتأسى به حال غفلة الناس، وبذلك يعظم الأجر. ولهذا المعنى قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الإيمان بدأ غريبا وسيعود كما بدأ، فطوبى يومئذ للغرباء إذا فسد الناس. رواه أحمد من حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. وفي مسلم من حديث معقل بن يسار رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: العبادة في الهرج كهجرة إلي. قال العلماء: المراد بالهرج هنا الفتنة واختلاط أمور الناس، وسبب كثرة فضل العبادة في الفتن أن الناس يغفلون عنها، فمن اشتغل بالطاعة حال غفلة الناس كان بمنزلة المهاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مؤمنا به. ومن فوائد العبادة حال غفلة الناس كذلك أن الله يدفع بها البلاء عن الناس. قال بعض السلف: ذاكر الله في الغافلين كمثل الذي يحمي الفئة المنهزمة، ولولا من يذكر الله في غفلة الناس لهلك الناس. ورأى جماعة من المتقدمين في منامهم كأن ملائكة نزلت إلى بلاد شتى، فقال بعضهم لبعض: اخسفوا بهذه القرية. فقال بعضهم: كيف نخسف بها وفلان قائم يصلي؟ وقد قيل في تأويل قوله تعالى: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض، إنه يدخل فيها دفعه عن العصاة بأهل الطاعة. وجاء في الأثر: إن الله يدفع أي البلاء بالرجل الصالح عن أهله وذريته ومن حوله. هذا وقد قيل في صوم شعبان معنى آخر، وهو أن صيامه كالتمرين على صيام رمضان، ليجد قبله حلاوة الطاعة ولذته، فيدخل في صيام رمضان بقوة ونشاط. ولما كان شهر شعبان كالمقدمة لرمضان كان السلف يكثرون من الصيام فيه وقراءة القرآن، حتى قال سلمة بن كهيل رحمه الله: كان يقال شهر شعبان شهر القراء. فيا من ضيع الأوقات جهلا بحرمتها أفق واحذر بوارك، فسوف تفارق اللذات قسرا ويخلي الموت كرها منك دارك. فأكثروا من الصيام فيه معاشر المسلمين اقتداء بنبيكم عليه الصلاة والسلام، فقد ثبت في الصحيحين قوله: قال: من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. فاتقوا الله معاشر المسلمين، وتذكروا أن الصيام في هذا الشهر بالنسبة لرمضان هو بمنزلة السنن الرواتب مع الفرائض قبلها كما قيل. فصوموا ما تيسر منه حتى ولو كانت بداية صومكم بعد النصف منه، فإن حديث إذا انتصف شعبان فلا تصوموا قد ضعفه الأكابر من الأئمة المتقدمين، وأكثر العلماء على عدم العمل به. وإنما ورد النهي عن تقدم صيام رمضان بيوم أو يومين، كما ثبت في المتفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين إلا أن يكون رجل كان يصوم صومه فليصم ذلك اليوم. وأما ليلة النصف من شعبان فلم يرد في فضلها حديث صحيح، فلا يشرع إحياؤها ولا صوم نهارها. أما من كان يصوم الأيام البيض فلا بأس، لأنه لم يتقصدها.
ومن كان عليه شيء من قضاء رمضان الماضي وجب عليه قضاؤه مع القدرة قبل أن يدخل عليه رمضان القادم، ولا يجوز له تأخيره إلى ما بعد رمضان القادم لغير عذر، فإن كان لعذر فيقضي ولا شيء عليه، وإن كان لغير عذر فقيل يقضي ويطعم مع القضاء لكل يوم مسكينا.